السلام عليكم. اليوم غنشوفو الدرس ديال جينيتيك اس 5، وغنشوفو كذلك نوسيون فوندامونتال ديال الجينيتيك. الفيديو السابق كنا شفنا بعض واحد ليكزومبل، دو ليكزومبل ديال ارب جينيالوجيك. شوفوهم اذا غنعدو في الديسكريبشن ولا نعدو فوق الفيديو اللين ديال هاد الفيديو السابق. المهم هنايا غنشوفو نوسيون فوندامونتال، وغنشوفو بعض التعاريف ديال جينيتيك اس 5. قلنا ان لي جين شنو هو؟ لي جين هو واحد لينيتي دانفورماسيون جينيتيك، يعني هو واحد لينيتي، وحده دي فيها لانفورماسيون، فيها معلومات وراثيه. هاد المعلومات الوراثيه كيوقع لها ترانسكريبسيون وكيوقع لها تراديكسيون، كتعطينا واحد الفينوتيب، كتعطينا واحد البروتين هو الفينوتيب. صافي، هو جين هو واحد انيتي دانفورماسيون جينيتيك ساهله. لوكيس شنو هو لوكيس قلنا ان الجين هو واحد ذاتي. لي جين هو واحد فراغمون صغيور ملاضي من الكروموزوم. الكروموزوم فيه بزاف ديال لي جين، نسيت شحال الرقم، ولكن المهم بزاف ديال لي جين، بليزيور جين. المهم لوكيس شنو هو لوكيس هو المكان ديال لي جين سيغ لو كروموزوم. صافي، المكان ديال لي جين سيغ لو كروموزوم. شنو هي لاليل هو ديفيرونت فورم كي بو بوندون دو ميم جين. شنو زعما قالك ان هاد لاليل هذا هو كيكون ديفيرونت، اذا جبنا واحد لي جين مسؤول على الكولور ديال العينين. مثلا الطفل عنده الكولور ديال العينين نوار، مين ورثة اما من الاب ولا من الام. مثلا الام عندها الكولور ديال هاد اللي جيني مسؤول على لون العينين عندها نوار، والاب عنده الكولور ديالو بلو. شنو هو الابن ولا لونفون ورثنا مع عند يماه نوار. دونك شنو كتلاحظوا ان هاد الكولور ديال العينين يقدر يكون عندنا بليزيور كولور، لي جين اللي مسؤوله على الكولور ديال العينين فيها بليزيور كولور، ياك. دونك هاد لونفون ورثنا واحد لاليل مع عند يماه، واحد لاليل مع عند باه، ولكن شكون لي دومينو هو لاليل عند يماه. دابا هذا عطيتكم غير ليكزومبل. دونك لاليل هو ديفيرونت فورم ديال لي جين. صافي، ديفيرونت فورم ديال لي جين. هو اذا لاحظتوا هنا هو ميتاسيون، ولكن ميتاسيون ماشي باثولوجي، اللي كتعطينا واحد الكونسيكونس دو سور لو فينوتيب. لا، ما كتعدناش لي مالادي، ولكن كتعطيني هو بوليمورفيزم ولا ميتاسيون سيلونسيوز، ميتاسيون ساكته مثلا، ما عندهاش واحد الكونسيكونس. كاين ميتاسيون اخرين غنشوفوهم، لي ميتاسيون ديال اللي كتعدنا لي مالادي، تشوفوهم فيديوز اللي ما تجي. صافي، ميتاسيون واحد الجين اونطران دو مالادي، ميتاسيون اللي كتعطينا واحد لي مالادي، كتادينا لواحد كنسميو ديك اليل اللي مسؤول على المالادي اليل موربيد. نعقلو على موربيد. دابا نشوفو مصطلح اخر هو هيتيروزيغوت. هيتيروزيغوت هو مختلف الاقتران، هاد هيتيروزيغوت مثلا الاب عنده غرونتا بوتيتا، ا كبيره ا صغيره. اما هوموزيغوت هو اما كتكون ا كبيره ولا ا صغيره، غرونتا بوتيتا. شنو لا مالادي جينيتيك؟ لا مالادي جينيتيك هو سون دو مالادي واحد ou plusieurs anomalies sur une ou plusieurs chromosomes qui sont transmis à la descendance et qui entraînent le défaut de fonctionnement de cellules. شنو زعما قالك هو واحد المالادي كيكون كيعطينا بزاف ديال
المالادي يعني بزاف ديال انومالي ولا واحد المالادي كيكون في يعني مثلا ديك لي مالادي شكون اللي مسؤول فيه مسؤول واحد الكروموزوم ولا بزاف ديال الكروموزومات مسؤولين على هاد المالادي وهذا الشيء هذا كيوقع له ترانسميت على ديسوندونس يعني كيوقع له مثلا الاب مريض وغيجيب واحد الطفل يقدر ديك المالادي يوقع له ترانسميت يعني ترانسميسيون ديك الطفل يعني ديك الطفل غيتصاب بديك المالادي مثلا يعني هادشي اللي بغاو يقصدو هنايا يعني حيت هو مالادي إغيديتي يعني وراثي يعني عنده واحد الاحتمالية كبيرة يتصاب ديك الطفل بالمرض وهادشي هذا كامل غنشوفوه ان شاء الله من بعد وغنشوفوه نبقاو نشوفو الغيسك مثلا في مالادي اوتوزوميك ريسيسيف غنبقاو نحسبو لي غيسك نكملو هذا هو لوكيس هذا لوكيس ديك اللي زرق وحمار لي جين هما لي جين ديك لي سيت ديال لي جين كنسميوه لوكيس. عندك هنايا لا مالادي مونوجينيك يعني مالادي شنو مالادي مونوجينيك هو مالادي كيكون يعني كتكون مسؤولة عليه هي واحد الجين ماشي بليزيور جين واحد الانومالي ولا مالادي مسؤول عليه ان سول جين عطينا ليكزومبل هو اللي خصكم تبقاو تعقلوا عليه مزيان كيطيح في الامتحان ميكوفيزيدوس غنشرحو شنو هو ميكوفيزيدوس يعني كاين الناس اللي كيحتاجوا الشرح ديال ميكوفيزيدوس و التروبل هيموغلوبين وكذلك هيموفيليان وكاين بزاف وكاين دريبانوسيتوز غنشوفو دابا انا شفنا هاي هاد الثلاثه ومن بعد غنشوفو اخرين عقلوا على ميكوفيزيدوس مزيان و هيموفيلين عقلوا عليهم حيت كيتحطوا في الامتحان ميكوفيزيدوس هو مالادي اوتوزوميك ريسيسيف عقل عليها وغنشوفو علاش من كروموزوم محمول وش من نيكليوتيد اللي وقعنا فيه شونجمون باش عطانا واحد الميتاسيون نكملو لا ديفينيسيون قالك هي مالادي جينيتيك عندو مالادي جينيتيك مالادي مونوجينيك هو ان سول جين مالادي اللي مسؤول عليه واحد الجين قالك هو سون دو ديفو دو فونكسيونمون يعني ديفو دو واحد فونكسيونمون دان جين يعني واحد الجين وقع على واحد الديفو هو héréditaire sont héréditaires soit sur la paire de chromosomes successifs إما كيكون محمول على واحد البير كروموزوم هو سكسيل يعني كنقولو لهم غونوزومال يعني إما إيكغيك ولا إكس وإما سوا لوكاليزي سيغ لو كروموزوم أوتوزوم يعني أوتوزومال يعني كروموزوم عادي صافي يعني عرفتو شنو هو مالادي مونوجينيك. دابا عندك هنا مالادي سكسيل واحد عطينا ليكزومبل مالادي سكسيل بحال مثلا ميوباتي دو ديشان عطيتكم ليكزومبل عقلوا على هاد ميوباتي دو ديشان ساعه نرجعوا لها في الفيديو سنيماتي ميوباتي دو ديشان هو محمول على اكس صافي ولا هيموفيلين ا اي بي تا هو محمول على اكس ساعه نشوفو واش هو ريسيسيف ولا دومينون تنوصلوا له ان شاء الله ودريبانو هو ودالتونيزم هو هذاك الدالتونيزم تا هو عقلوا عليه ميوباتي دو ديشان هيموفيلين ا اي بي دالتونيزم. دابا غنشوفو مالادي اوتوزوميك ليكزومبل ديالها مثلا مالادي دريبانوسيتوز و شنو قلنا قبيلاتي ميكوفيزيدوز دريبانوسيتوز وميكوفيزيدوس عقلوا عليهم مزيان. غنشوفو المالادي كروموزوميك شنو زعما كيقصدو مالادي كروموزوميك يعني مالادي كروموزوميك يعني شي حاجه في كروموزوم ديفينيسيون ديالو لا مالادي كروموزوميك سون دي ا
لا بريزونس كروموزوم سيبليمونتير، يعني كي وجود واحد الكروموزوم زايد سير ان بير دو كروموزوم. شنو كنقولو تريزومي. شنو تريزومي؟ هو كيكون عندنا مثلا واحد الكروموزوم ديال الاب ورثو من الاب، واحد الكروموزوم ورثو من الام، ولكن في هاد الحاله هادية كيوقع له عندنا 3 ديال الكروموزوم، اما كيوقع له كيورث جوج من الام ولا جوج من الاب، كيورث مثلا جوج من الام واحد من الاب، هي 3، يعني تريزومي هي 3. ولا كيوقع له لابسونس دي ان كروموزوم سير ان دو بير يعني شنو كنسميو في هاد الحاله؟ ان ملي وقع واحد يعني ورثنا غير واحد الكروموزوم اما من الاب ولا من الام، وقع هنايا شنو كنسميوه مونوزوميك يعني ان سول كروموزوم، ياك؟ هو واحد الديفو دون لا ديستريبسيون دو كروموزوم، هو واحد في الديفيزيون سيلولار، انقسامات يعني الخلويه، يعني الميوز في الميوز كيوقع لنا واحد الخلل، اما كيوقع لنا في الديفيزيون يعني ديفيزيون الاولاني ولا الديفيزيون الثاني كيوقع تما الخلل. من بعد غنشوفو هاد ليكزومبل مزيان في هاد المرض كروموزوميك، غنشوفوهم كيفاش غنرسمو الكروموزوم، غنشوفو الديفيزيون الاولاني، نشوفو ليكزومبل ديال الديفيزيون الثاني وفين كيوقع لنا الخلل. ليكزومبل عندك داون هو مانغوليان، عندك تورنر، عندك كلينفينتر، عندك تريزومي اكس. هادو هما واحد 4 خصكم تعرفوهم مزيان ماشي غير شويه. المهم هادشي هدا كنمشيو بالترتيب باش تعقلوا ليه مزيان. دونك نكملو. عندنا مالادي بوليجينيك ولا ميلتي جينيك. بوليجينيك يعني بزاف ديال لي جين، ولا ميلتي جينيك كنقولولو هو هاد لي مالادي لي مسؤول عليه بزاف ديال لي جين مسؤولين عليه كيرتبط بالفاكتور يعني انفيرونمون، يعني فاكتور اكزوجين. اما واحد كيوقع كاين عندنا البوليسيون يعني التلوث، واما نيتريسيون في التغذيه، واما بزاف د الحاجات بزاف ديال لي فاكتور، ولكن اون جينيرال هو كيرتبطنا بالفاكتور انفيرونمون يعني المحيط اكزوجين. دون لو يعني قالك هنايا دون لو كا دو جين كونتيغي سور ان سول كروموزوم، يعني شنو قالك؟ هاد مالادي بوليجينيك ولا ميلتيجينيك فيه جوج الحالات، اما غيكون عندنا هاد المالادي هاد الشخص اللي مريض وقعنا الخلل في واحد ان سول كروموزوم، يعني ان سول كروموزوم، واما غيوقعنا خلل بزاف ديال الكروموزومات، يعني سوا ديسبيرسي سير كروموزوم ديفيرون، يعني بزاف ديال لي جين انفيكتي، يعني بزاف ديال لي جين وقع لهم الخلل ولكن هما في الكروموزوم ديفيرون، ولا ان سول كروموزوم وقعلو ان سول كروموزوم فيه بزاف ديال لي جين، ديك لي جين وقعلو واحد الديفو ولا ميطاسيون، وقعلو ميطاسيون وعطاونا هاد لي مالادي. لأن خلاصة القول مالادي بوليجينيك بزاف ديال لي جين بزاف ديال لي جين وقعلهم ميطاسيون، يعني فهمها من راسك. نعاودو إذا ما فهمتوش نعاودو. دون لو كا دو جين كونتيغي سير ان سول كروموزوم، يعني الحالة الأولانية ان سول كروموزوم ولكن بزاف ديال لي جين وقعلهم ميطاسيون. الحالة الثانية بزاف ديال لي جين وقعلهم ميطاسيون ولكن كروموزوم ديفيرون. صافي هذه هي خلاصة القول. ليكزومبل، إذا جينا ليكزومبل كنجبرو مالادي كارديو فاسكيلير يعني مرض القلب، الديابيت السكري، كانسير
مالادي مونطال يعني مالادي ديال الراس، مالادي الزهايمر. هادوما كاملين مرتبطين بالفاكتور انفيرونمون زائد مالادي، يعني تا شنو اسمه تا ايريديتي. صافي معقلوا عليهم بوليجينيك ولا ملتي جينيك. بزاف ديال لي جين مرتبطين، بزاف هاد لي مالادي مرتبطين بفاكتور انفيرونمون اكزوجين، نيتريسيون بوليسيون بزاف. المهم شرحت بزاف هادشي هذا ياك، المهم كملوا. المهم باش تفهموا صافي ماشي يعني ديو فكرة. عندنا هنايا مالادي جينيتيك. دابا الحالة الرابعة نشوفو مالادي جينيتيك سيليل سوماتيك، يعني سيليل عاديين مثلا كيوقع لهم واحد الخلل، واحد الميتاسيون اللي كتعطينا. مثلا عطيت ليكزومبل كانسير. كانسير هو مثلا لي سيليل ديالنا كيوقع لهم واحد المجموعة ديال لي سيليل ما كتبقاش كونترولي، يعني الجسم ما كيبقاش يكونتروليها، يعني كتكون هي منعزلة. ملي كيوقع لها انعزال ديالها كتبقى تكاثر على اللي قال عقلها، يعني كتكاثر على حساب هي، كتبقى تكاثر هذيك لاسيلي وكتعطينا لي كانسير في الاخر. دونك مالادي جينيتيك دو سيلي سوماتيك. عطيت ليكزومبل كانسير. قالك ليكزومبل الخامس هو باثولوجي ولا انومالي دو ادين ميتوكوندريال. كنعرفو ان الميتوكوندري كتكون عند الام، يعني الام هي اللي كتعطيها من الابناء، يعني لوفيل هي اللي فيها الميتوكوندري. اما سبيرماتوزوي يعني السبيرماتو ما كيكونش فيه ميتوكوندري، يعني حيوان منوي ما فيش ميتوكوندري. دونك شكون اللي كيحملنا المالادي؟ غير لوفير، يعني الام هي اللي كتعطينا لي مالادي، اللي كتنقلنا المالادي للديسوندونس. وغنشوفو بعض لي مالادي وغنشوفو كيفاش كتنقلنا هاد لي مالادي، وغنشوفو المهم هاد تري امبورطون هادشي هذا. المهم الفيديو اللي ماجي غنشوفو hérédité autosomique dominant. Ça fait hérédité autosomique dominant. Définition عطيكم définition بسرعة. Une maladie transmise selon le mode autosomique dominant si le gène en cause est porté par un autosome et si la présence d'un seul allèle muté se fait pour que la maladie se manifeste. يعني شنو يبغى يقول لك؟ يعني هاد المالادي هو كيوقع له ترانسميت على حساب المود اوتوزوميك دومين. قال لك واحد الجين هو مسؤول على هاد المالادي، واخا يكون واحد الالي مثلا واحد الالي هو اللي ميتي والي الاخر مزيان، واخا هيداك عيكون عندنا كافي باش يظهر لنا هاد المالادي. فهمتي؟ هذا هو المقصود، يعني يكون عندنا واحد الي ميتي عيظهر لنا مالادي، لان هاد المالادي هو دومينو ماشي ريسيسيف. دونك اليل واخا يكون ان سول اليل عيظهر لنا هاد المالادي. مالادي هيتيروزيغوت غونتا بوتيتا. شو غونتا بوتيتا عيكون عندنا مالادي، هوموزيغوت عيكون عندنا مالادي اذا كان عندنا غونتا لان دومينو. صافي المهم هذا هو الديفينيسيون، عقلوا عليه، يعني ديفينيسيون ساهل. صافي والله يعاونكم وبون كوراج. تلاقاو فيديو اللي مازال ان شاء الله، وبارطاجيو هاد الفيديو هذا. كنشرح بالدارجة مغربية باش يفهم كلشي، لان انا كنت عانيت الفرنسي، ما كنفهمش الفرنسي. قلت بما اننا فهمت الدروس وكذا غنبغي نوصل للناس اللي باقين عندهم مشكل مع الفرنسي. اصلا واخا يكون عندك الفرنسي مزيان، المصطلحات صعابين، يعني
دونك تعرف المصطلحات فاهمهم شنو المعنى ديالهم عاد تقدر تستوعب الدرس واخا تكون فاهم فرونسي. دونك المهم نتوما بارطاجيو هاد الفيديو هذا اذا عجبكم، واللي باقي ما اشتركش ولا يعمل اشتراك فهمتي عادي، يعني مثلا يعني دعاونوا هاد القناة تطلع باش ملي كنشوف انا يعني اشتراكات كيتزادو ابوني كيتزادو كنزيد نتشجع نعدل الفيديوز فهمتي. واخا انا عندي الشغل ديالي عندي ماشي ما عنديش غير يوتيوب، يعني عندي حتى المسائل ديالي، كان عندي الخدمة ديالي القراية ديالي. يعني نتوما بارطاجيو الفيديو باش انا ملي نشوف انا اشتراكات كاينين نبقى نزيد نعدل الفيديوز ونبقى نشرح ان شاء الله فهمتي. اي معلومة نعطيها لكم ماشي غير في المجال ديال البيولوجي، مجالات اخرين نتعلم. المهم اذا كان يعني بزاف ديال الحاجات عندي ان شاء الله اذا شفت يعني اشتراكات ابوني مزيان يعني كومونتير يعني كتفاعلوا انا نزيد بزاف ديال الحاجات ان شاء الله. المهم الله يعاونكم الله يعاون وبون كوراج ان شاء الله تفاليديو الموديلات. وكذلك هذا الموديل هذا كيتقرا حتى في لي ميدسان، يعني اذا شفتو شي جروب ديال ميدسان بارطاجيو تماك حتى الناس كيحتاجو تماك الشرح. بون كوراج والله يعاونكم وتهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو اللي ماجي ان شاء الله.